الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم صبايا؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وانتم عم تحضروا هذا الفيديو. رح يكون هيك مشاركة بسيطة لأول يوم أجواء العيد بمصر. وهون يا صبايا بنبدأ الفيديو بالصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وهون طبعا ما كنا نايمين، فصحينا وشربنا فنجان قهوة هيك وروقنا دماتنا، وحطينا شوي من كعك العيد وأكلنا لقمتين ونزلنا على صلاة العيد. وحبيت أشارك معكم الأجواء بأول يوم من العيد، صلاة العيد. طبعا الأجواء كانت بتجنن والناس كلها فرحانة ومبسوطة. الله يعيده علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب. وبعدين رجعنا على البيت، جبنا غدا جاهز، وحبيت بس شارك معكم جلابية ابني، حابة احط لكم لايك. وبس يا صبايا، هذا كان الفيديو. بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد أنا بنزله. بأمان الله صبايا.